السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حذيفة محمد من قناة قصص حذيفة، رجعت لكم اليوم بقصة جديدة. قبل لا نبدأ بقصتنا لليوم، لأي أحد ما يعرف عن قناتي من قبل، قناتي ببساطة تتناول قصص مختلفة عن مواضيع مختلفة بطريقة جديدة، قصص نظريات وحكم وأقوال وقصص واقعية لجرائم بشعة. إذا ما تبغى تفوت أي من هذه القصص، أنصحك أنك تشترك في هذه القناة، تفعل زر التنبيهات عشان ما يفوتك أي شيء. خلينا نبدأ في قصتنا اليوم. كثير في الغالب ما نسمع عن قصص الهروب من السجن، لكن فقط في المسلسلات والأفلام. في قصص أكثر ما يقال عنها أنها خيالية بدون أي وسيلة لتحقيقها، ولكن في خلال هذه الرحلة الخطرة السجين يخير أن يختار حريته أو حياته. لكن تخيلوا معايا انه في قصتنا لليوم ما راح نتكلم عن هروب شخص لمرة واحدة، لكن لمرتين، وتحول من انسان عادي الى اسطورة حية يضرب بها المثل على ان اخطر رجل في تاريخ المكسيك. If you're the world's most famous drug lord, responsible for untold amounts of misery and death. قصة لطالما وعدتكم اني راح اتكلم عنها، وجاء الوقت اخيرا ان نتكلم عن قصة هروب الشابو من السجن. قبل لا نبدأ بقصتنا لليوم، قبل فترة بسيطة تكلمنا عن قصة اعتقال ابن الشابو، انتهت بحرب أهلية. ما ابغى احرق عليكم اي تفاصيل اكثر من كذا، اعطيت نبذة بسيطة عن عصابة سينالوا. انصحكم انكم تتفرجون ذاك المقطع. قبل لا تكملون هذا المقطع، خلينا نبدأ بقصتنا لليوم. قصة هروب الشابو الاول من السجن. ولفهم طريقة فراره يجب علينا اولا نفهم سبب اعتقاله من الاساس. بدأت قصة الشابو كأحد مؤسسين عصابة سينالوا، وهي أكبر عصابة لتهريب المخدرات في المكسيك في ذلك الوقت. سمعة الشابو في ذلك الوقت لم تكن كالآن. الشابو لم يكن من الأكثر المطلوبين أو في لائحة المطلوبين من الأساس. السبب اللي وجه جميع أنظار العالم للشابو وأصبح من أكثر المطلوبين وتحول لأسطورة حية كان سبب حدث وحيد غير حياته للأبد. بداية هذه القصة كانت العلاقات المتوترة بين عصابة سينالوا اللي الشابو أحد رؤسائها، وعصابة خينالوا المملوكة من الأخوين إريانو فيليكس. الشابو كان يحاول باستماتة لإصلاح العلاقات بين هذه العصابتين والوصول إلى حل وسط يرضي الجميع. في محاولة للإصلاح أرسل الشابو أحد أهم رجاله في ذلك الوقت، المدعى ب أرماندو لوبيز. ما أشعل الشرارة بين هذه العصابتين كان الأخوين فيليكس لم يترددوا في اغتيال أحد أهم رجال الشابو، وكان هذا الأمر غير قابل للنقاش. مع ذلك انتهت جميع المحاولات للإصلاح بين الطرفين، وبدأت حرب تستمر لأكثر من 6 أشهر بين هذه العصابتين. كان لا يوجد أي طريقة لإنهاء هذه الحرب عدا إما مقتل الشابو أو مقتل الأخوين فيليكس. خلال هذه الحرب المستمرة كان يوجد الكثير من الخسائر. راح أركز على أهم محاولتين للاغتيال خلال هذه الحرب. المحاولة الأولى للاغتيال كانت من نصيب الأخوين فيليكس في نوفمبر عام 1992. مجموعة مكونة من 6 أشخاص ومرؤوسة بالأخوين أنفسهم انطلقوا إلى غوادلاخارا أخيرا للإطاحة بغوزمان مرة وللأبد، بعد ما وصلتهم معلومة أن غوزمان الشابو كان يسافر وحيدا بالسيارة حول هذه المدينة مستخدمين رشاشات ثقيلة لإنهاء حياة الشابو. كان منظر مخيف، ولم يتوقع أي أحد خروج الشابو من تلك الحادثة حي، لكن رئيس عصابة سينالوا استطاع الفرار من تلك الحادثة بدون أي خدش على الإطلاق. غضب الشابو جدا من هذه الحادثة وقرر أن يرد بأسرع طريقة ممكنة وينهي عصابة خينالوا والأخوين فيليكس للأبد. 8 نوفمبر عام 1992، بعد 8 أيام من الحادثة الأولى، توجهت مجموعة كبيرة من عصابة سينالوا إلى كنيسة يعرف أن الأخوين فيليكس يترددون عليها باستمرار، منتحلين شخصيات أفراد شرطة. خلال 8 دقائق فقط أطلقت أكثر من 1000 رصاصة. لم يهتموا من سيقتلون. المعلومات الوحيدة التي استلمها أفراد عصابة سينالوا كانت عدم خروج أي شخص حي من تلك الكنيسة. من رأى الحادثة سيخبر أنه من المستحيل خروج الأخوين فيليكس على قيد الحياة من ذلك المكان، لكن
من حسن حظ الأخوين فيليكس أنهم كانوا في دورة المياه، واستطاعوا الفرار من فتحات التهوية فور سماعهم لإطلاق النار. استمرت عمليات الاغتيال لفترة طويلة لأكثر من 6 أشهر بين العصابتين، لكن في النهاية لم يفقد أي من التشابو والأخوين فيليكس حياتهم حتى حلول عام 1993. في عام 1993 وبعد سئم جميع الأطراف، قررت عصابة خينالوا التخلص من التشابو أخيرا ووقف هذه الحرب اللي استنفذت جميع قواهم. أرسل الأخوين فيليكس أفضل وأخطر الرجال الموجودين في عصابة خينالوا لمدينة غوادلاخارو بعد حصولهم على معلومات أن التشابو كان يتنقل باستمرار في جميع أنحاء البلدة بدون أي حماية تذكر، لكن بدون أي فائدة. مع جميع محاولاتهم كانت تبوء بالفشل، لم يستطيعوا الوصول إلى أي معلومة تفيد بمكان وجود التشابو. التشابو كان ذكي جدا، كان ينتقل في جميع أنحاء البلدة بدون أي أثر يذكر على وجوده من الأساس. بعد فشل جميع محاولاتهم قرروا الرجوع أخيرا إلى خينالوا بدون أي نتيجة تذكر. في مطار غوادلاخارو حصل غير المتوقع، وحصلوا على معلومة تفيد بأن التشابو كان متواجد في نفس المطار وكان سيستقر رحلة من غوادلاخارو. أكثر من 20 شخص كانوا على أهبة الاستعداد لإنهاء حياة التشابو أخيرا والتخلص من هذا التهديد. في 24 من ماي بعد حصولهم على جميع المعلومات التي تفيد بمكان تواجد التشابو، توجهوا إلى السيارة اللي كان من المفترض أن التشابو كان يتواجد بداخلها. أصوات إطلاق الرصاص لم تتوقف أبدا، كانوا يجب عليهم التأكد من أن التشابو فارق الحياة. لكن اللي ما كان متوقع أبدا أن التشابو لم يكن في تلك السيارة، وبدلا عنه كان أحد أهم رجال الكنيسة في مدينة غوادلاخارو، فارقا للحياة بعد تلقي لأكثر من 14 رصاصة. التشابو كان قريب من الحادثة لكنه هرب فور سماعه لإطلاق الرصاص. موت خوان خيسوس مسؤول الكنيسة كان له صدى كبير في جميع أنحاء المكسيك، كانت قضية رأي عام من المستحيل أن تمر مرور الكرام. الجميع كان غاضب، سياسيين، الكنيسة الكاثوليكية في المكسيك، والرئيس بنفسه وصل إلى مدينة غوادلاخارو في اليوم التالي لينكر حدوث مثل هذه الجريمة النكراء، ويتوعد بمحاسبة جميع من كان له سبب في إنهاء حياة خوان خيسوس. الحكومة أطلقت مطاردة وطنية في جميع أنحاء البلاد للقبض على كل من كان طرف في هذه الحادثة. كان كل من الأخوان فيليكس والتشابو في أعلى قائمة المطلوبين في هذه الحادثة. وعدت الحكومة 5 ملايين مكافأة لأي شخص يوفر أي معلومات عن مكان تواجد هؤلاء الأشخاص. كانت هذه بداية النهاية للتشابو، كان محط جميع الأنظار في جميع أنحاء المكسيك. قتل أحد مسؤولي الكنيسة كان أمر لا يمكن التجاوز عنه أبدا. 9 من يونيو عام 1993 بعد مرور أقل من 15 يوم من الحادثة تم القبض على التشابو أخيرا مع الكثير من أفراد العصابة المتورطين في تلك الحادثة. أن تم القبض على التشابو أخيرا تم إرسال التشابو إلى سجن مدعى بلا بالما التيبلانو، سجن شديد الحراسة في ولاية المولويا دي خواريز. في 22 من نوفمبر عام 1995 تم نقل التشابو إلى سجن أشد حراسة معروف ببوينتي غراندي في ولاية خاليسكو. تم الحكم على التشابو ب20 سنة في السجن على جميع جرائمه، وأكيد تتوقعون أن التشابو عاش حياته في جحيم بعد كل هذه الجرائم، لكن على العكس تماما جميع العاملين في السجن يعملون تحت إمرة التشابو. التشابو كان يعيش حياة أقل ما يقال عنها رفاهية يتمناها جميع الأشخاص حتى الأحرار منهم وأنا أولهم. كان يمتلك جميع ما يتمنى واستمر في تنفيذ أعماله بدون أي توقف، واستضاف جميع أصدقائه في أي وقت شاء. كان يملك جميع ما يحلو له، كان يجب عليه فقط الطلب
والتشابو سيحصل على جميع ما يتمنى. لكن أغلبكم أكيد يتساءل ليه قرر التشابو الهرب؟ أعماله لم تتأثر، علاقاته لم تتأثر، حتى شهرته ازدادت بين الناس. لكن بعد قضاء له أكثر من 7 سنوات في السجن، التشابو كان خائف من نقله إلى سجن أمريكي شديد الحراسة واختفاء جميع أنواع الرفاهية من حياته في السجن. فقرر التشابو أخيرا الفرار من السجن. 19 من جانوري عام 2001 فتحت زنزانة إلكترونية وانطفأت كاميرات المراقبة بقدرة قادر ليمشي التشابو نحو طريق الحرية مصاحبا بإحدى العساكر المدعى فرانشيسكو خافيير ليصبح رجل حر أخيرا. توجه كل من التشابو وفرانشيسكو خافيير إلى كوادلاخار. أصر التشابو عن مرافقة فرانشيسكو له. أخبر التشابو فرانشيسكو بالتوقف في إحدى المحطات للراحة والتزود بالمياه. لكن عند عودة فرانشيسكو التشابو كان اختفى للأبد. التشابو كان شخص حذر تماما، لم يسمح لأي أحد على الإطلاق بتهديد حريته. في اليوم التالي لهروبه تصدر التشابو عناوين الصحف في المكسيك وفي جميع أنحاء العالم. انطلقت مطاردة وطنية للقبض على التشابو لكن بدون أي فائدة. التشابو اختفى بدون أي أثر. هروب التشابو كان نقطة سوداء في تاريخ المكسيك، واللي كشف للعالم أجمع مقدار الفساد في المكسيك في ذلك الوقت. أكثرت عليكم بالمعلومات لليوم، كانت هذه نهاية قصتنا لليوم، أتمنى أنها نالت على إعجابكم. انتظروني في الجزء الثاني، راح نتكلم عن قصة هروب التشابو الثانية، ما في أي مقارنة بين الهروبين. كفاية تفاصيل لليوم، انتظروني الخميس الجاي إن شاء الله. شاركوني آراءكم تحت في الكومنتات عن هذه القصة وتوقعاتكم للسبب اللي كلف التشابو حريته. سبسكرايب ولايك ما راح تاخذ منك أي وقت، لكن راح تبين لي مقدار حبك للمحتوى. أتمنى إذا أنكم حبيتم تدعموني وتساعدوني على الاستمرارية، أنكم تشاركون جميع قصصي مع أي أحد مهتم في القصص، وحتى يمكن يكون مهتم بعد ما يشوف واحدة من القصص. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. تنتظروني الأسبوع الجاي بتكملة هذه القصة. سلام.